الفرحه دي ليه ان شاء الله؟ تكونش بتشك فيا؟ لا انت بتقولي ايه؟ تتهرجي ولا ايه؟ اشك فيكي وانت وش ذلك؟ امال بتقلقي ليه؟ عايز افهم انا. خايف عليكي، خايف عليكي، خايف عليكي من الديابه لا ياكلوا لحمك يا لولو. الكلام المايع البايخ اللي ملوش طعم اللي انت عمال تقوله بقالك فتره كده انا مش فاهمه، كلام مش مريحني ومش فاهماه. ومن هنا رايح كلامي مش هتفهميه وهقول كلام كتير، ولا مش فاهمه انا هفهمهوله. طب انا عايز افهم بقى، هات من الاخر من غير لف ودوران، خلصني يا حبيبي خلصني. هخلصك يا بكحه، تعالي اقعدي. خلصتك يا لولو، اتفضلي اتفضلي، شوفي نفسك وانت عايقه، اتفضلي اتفضلي اتفضلي، شوفي نفسك وانت قاعده مع الكلب اللي انا لميته من الشوارع. مش من الكلب بس، لا ده مع ابوه. عاوزه تقعدي معايا يا بنت؟ عاوزه ينزل لي ويكسرني؟ انا كل اللي بيني وبين سيد الدقاق شغله وبس. حلو حلوه، شغل شغل معاه، شغل من ورا ظهري. يمكن عايزه تعملها لي مفاجاه ولا حاجه. طب وابنه يا بنت؟ انا هسكت بس عشان لسه فاكره كل الحاجات الكويسه اللي كانت بينا ومش عايزه اخسرك. لا اصيله، ده انا شايفك بعينيا دول وانت خارجه من اوضه الواد في المستشفى. هو انا مش طلبت منك الطلاق؟ ما تطلقني يا اخي، طلقني بقى واعتقني لوجه الله. هطلقك، هطلقك بس بعد ما اخد كل فلوسي وارجعك تاني شحاته زي الاول. انا عمري ما كنت شحاته على فكره، ده من دي وان كان في ديل بيني وبينك وانت فاكر كويس ووافقنا عليه. انا الشباب والجمال والتعليم وانت الراجل اللي معاه فلوس ونفسه في الشباب. ماشي ماشي يا صاحبه الجمال والدلال، ماشي. يعني كل اللي انت كنت بتعمليه معايا ده كله ايه؟ تمثيل؟ امال فين الحب؟ حب؟ حب ايه اللي انت بتتكلم عنه؟ يا حبيبي ده كان تكميل للصوره الاجتماعيه، وانت كنت عارف من الاول. اوعى تقول لي ان انت ما كنتش عارف وباصم بالعشره. وبعدين انت ناسي ان انت زحفت على رجلك عشان اقبل اتجوزك؟ كل الفلوس اللي انت صرفتها عليا عشان اقبل بس ان انا اعيش معاك. انت مالكش حاجة عندي يا جاد، واعلى مفخرك اركبه. اعلى مفخيري ان انا ارجعك شحاتة. انت بتضربني يا جاد؟ بتضربني؟ بتتعافى على واحدة ست؟ يا مجنون يا كافر، بتضربني؟ ايوه انا اضربك وكسر عظمك كمان. يا سافلة يا مجنونة يا سافلة، انت يا خاينة يا كافر يا خاينة. الجزمة بتستقربني، أنا معاش ولا كان اللي استقرب جاد المنياوي.